ذكرات الفنان فؤاد فتحي. تقديم ومونتاج وليد حبوش. أهلا بكم في صفحات جديدة من مذكرات الأستاذ الفنان فؤاد فتحي. في عام 1992 طبعا مر العراق بأشد الظروف الحرجة من جراء الحصار المفروض على العراق في ذلك الوقت، وعانى الشعب العراقي أمر العذاب. يعني العالم كله ما شهد هذا العذاب اللي شهده الشعب العراقي في تلك الفترة، والكل يعرف هذه المعلومات مو جديدة. أما أنا الإنسان البسيط المغلوب على أمره بقيت بالبيت وما قمت أروح للإذاعة والتلفزيون، لأنه صارت خراب على أثر الضربات الجوية والصواريخ اللي ضربت بها المؤسسة العامة للإذاعة والتلفزيون، وتوقف كل شيء عندنا عام 1992. انقطعت كليا من الدوام عن عملي في هذه المؤسسة، وبقيت بعيد عنها تماما وما أعرف ايش يصير ما يصير بيها. يوم من الأيام قررت أروح للإذاعة، وكان هذا عام 1994، وأكيد أقصد بالإذاعة هي المؤسسة العامة للإذاعة والتلفزيون مؤسستنا. رحت حتى أشوف الوضع ايش يصير ما يصير، لأنه مثل ما قلت لكم معزول عنها تماما كليا. أول واحد استقبلني هو الأستاذ طارق الحمداني الله يرحمه، وعاتبني وقال لي: وين أنت فؤاد؟ ما بقى واحد ما دزيته عليك حتى يسأل عنك، وتدري أنا ايش قد أحبك وعلاقتي بيك قوية، وينك؟ قلت له: أنا حاليا بالبيت، مرات أسافر للسليمانية أبقى بها شهرين مع أقربائي، بعدين أسافر مع زوجتي للموصل يم أختي هناك، وأمضي لي كم شهر وأرجع لبغداد. طارق الحمداني هنا قال لي: وبعدين تذكرتنا وجيت أخيرا؟ قلت له: شو أخبار فرقة الإنشاد العراقية؟ قال لي: ليش ما تدري؟ قلت له: لا شكو خير. قال لي: فرقة الإنشاد تشكلت من جدة وجديد بقيادة الأستاذ فاروق هلال والأستاذ الدكتور مظفر الأدهمي، أنت تعرفه مقدم برنامج شيء من التاريخ. قلت له: بشرك الله بالخير، هذا أروع خبر سمعته. قال لي: ما ناوي ترجع لهم؟ قلت له: أستاذ طارق أبو زياد عيني، أنت تدري أنا ايش قد تعذبت في فرقة الإنشاد، وأنت تدري الحصار اللي كان مفروض علي من جميع الأماكن، وخاصة النقاد اللي حربوني ويحجون على صوتي ويقولون ما يصلح حتى منادي في المحكمة. وهنا أنا أريد أقولها بصراحة، من النقاد اللي حربوني هو الأستاذ هلال عاصم، مؤلف الأغاني العاطفية اللي غناها المطرب القدير والملحن يحيى حمدي. يحيى حمدي غنى معظم مؤلفاته، من أغنية لوم قلبي ايش قد ما تقدر، وأني من يسأل علي حتى أسأل عليهم إلى آخره. هو نفسه هذا الكاتب والناقد هلال عاصم مزق يحيى حمدي في جريدة الجمهورية، كان يحرر بها هناك، وقال عن يحيى حمدي إنه مطرب نصر دن. فقلت له: طارق الحمداني أسألك بالله أستاذ طارق أستاذ العزيز، هذا الكلام يقال لمطرب رائع فنان قدير مثل يحيى حمدي؟ وإذا تريد تتأكد اسأله، هو يتردد دائما على الكافتيريا. وبعد ذلك نفسه هلال عاصم كتب على أصوات أعضاء فرقة الإنشاد من كلا الجنسين، قال عنها أصوات لا تستحق أحد يسمعها إذا انفردوا لوحدهم إلا نادرا. وبعدها ظهر إلى تصريح بشهر رمضان يقول: أجمل صوت سمعته يردد الابتهالات الرمضانية هو صوت عضو فرقة الإنشاد العراقية، صوت فؤاد فتحي، يجعلك تنسى نفسك وكأنك في محراب من التعبد. إنسان متناقض يا أخي هذا هلال عاصم. طارق الحمداني قال لي: هذا اللي قادرين عليه يا فؤاد. بعدين رجع طارق الحمداني قال لي: أنت عندك أجمل ابتهال غنيته يا فؤاد، كان ابتهال المصطفى، الله أعشقه، وسجلته من مكتبة الإذاعة وسمعه باستمرار ما أمل منه. على فكرة منو ملحن هذا الابتهال؟ قلت له: هذا الابتهال ألحان وديع خندة زوج المطربة مايدة نزهت. قال: ها هذا لحنه؟ والله أجاد بهذا اللحن، أنا أشبهه بلحن نهج البردة أو ولد الهدى. صدقني فؤاد لحن رائع، ودعت يغني لي شوية من المذهب. قلت له: أبو زياد ما حفظه. قال لي: أنا حافظه، غني وياي أنا أساعدك.
فالمقام عظيم أوجز مديحك فالمقام عظيم. وبدأ يدندن بي وأني شاركته، والتفوا حولنا الجالسين بالكافتيريا وجوا علي وقبلوني وقاطعوني من الغناء. وبعدها سمعوا أعضاء فرقة الإنشاد وخاصة العناصر القديمة بالفرقة الإنشاد القديمة سمعوا أنه أنا موجود بالكافتيريا، فجوا كلهم حتى يشوفوني. وأتذكر منهم عبد النبي علي طاهر وأكرم عبد الله القيسي وعبد الرحمن علي وماجدة أحمد العمر وجواد محسن، وعرفوني بالأعضاء الجدد من تشكيلة الفرقة الحديثة اللي شكلها الأستاذ فاروق هلال والأستاذ مظفر الأدهمي مثل ما ذكرنا قبل قليل. طبعا المشرف على هذه الفرقة الحديثة هو الأستاذ القدير الملحن الرائع جميل جرجيس الله يرحمه. طبعا أخذنا بعض الصور التذكارية اللي تجمع بين الفرقتين السابقة والحديثة. قال لي عضو الفرقة الأولى الأستاذ جواد محسن وهو يترجاني أنه أنضم لهم بهاي الفرقة الجديدة، وكان وياه المطرب والملحن عباس حسن أيضا الله يرحمه، كانوا يقنعوني أنه أنضم لهم في هذه الفرقة الجديدة مرة أخرى، وأصروا أنه يأخذوني للمجمع الكبير في الإذاعة والتلفزيون حتى يعرفوني ببقية الأعضاء الآخرين الجدد في الفرقة. رحت وياهم، وقبل ذلك ودعت الأستاذ طارق الحمداني، بس قال لي ارجع لي عندي مشروع وياك يفيدنا إحنا الاثنين. قلت له طيب أروح هسه وارجع لي. يا من لعبت به شمول، يا من لعبت به شمول، ما ألطف هذه الشمال. المهم رحت للمجمع الجديد في الإذاعة والتلفزيون وإلى مقر فرقة الإنشاد العراقية الجديد، واستقبلنا الأستاذ جميل جرجيس وهو يقبلني ويقول ليش ما تسأل علي يا فؤاد؟ ليش ما تسأل على أستاذك جميل؟ ليش ما تقول أروح أشوفهم صار ما صار؟ قلت له والله عندك كل الحق يا أستاذ الكريم، وإلي الشرف أنه أزورك دائما. أستاذ جميل قال للفرقة الجديدة هذا فؤاد فتحي، كان كل اعتمادي عليه وما أقدر أشتغل إلا أشوفه قاعد بين الفرقة يلا أرتاح. على فكرة كان هو الصولة بالفرقة، وللعلم هو رسام رسم صورتي أنا مع فرقة الإنشاد، أنا أسوق سيارة مال مصلحة نقل الركاب وشايل وياي أعضاء الفرقة كلهم وأقول لهم يا جماعة جايب لكم خبر جديد من الأستاذ داود القيسي. طبعا رسمها على كرتونة كبيرة وأنا خذتها منه ولا زالت باقية لحد الآن عندي، مخليها برواز إطار حلو مجوم وعلقتها فوق رأسي. وهذا فؤاد هذا أبو المصايب وهاي سوالفه، وما لكم علي يمين، كل ما أضوج أطلب منه يغني لي عبد الوهاب بين الاستراحة. طبعا جميل جرجيس كان مولع بأغاني عبد الوهاب، وبالأخص انشودة فلسطين أخي جاوز الظالمون المدى. أخي جاوز الظالمون المدى. وأيضا كان يحب قصيدة بشار الخوري الأخطر الصغير، وهي قصيدة الهوى والشباب والأمل المنشود. الهوى والشباب. بعدها تركت الفرقة ورجعت إلى الأستاذ طارق الحمداني وقال لي بيني وبينك عندي مشروع يخصك يا فؤاد، يخصك أنت بالذات، أنت موسيقي مثقف ودارس معهد وتعرف بالمقامات العراقية والعربية. عندي نية أخذ إذن من الأستاذ محمد سعيد الصحاف يخوني أنه أصدر برنامجك أصوات وأنغام، وأيضا برنامج من أغاني الأفلام اللي كنت تعدها وأنا أخرجها أحيانا، وأترك الإخراج للمخرج الأستاذ ياسين محمد أمين هو يقوم بمهمة الإخراج من أتعبان. هذا البرنامج يكون كل 6 شهور وقابل للتمديد، وتصدر الإذاعة والتلفزيون على حسابها. أريدك ما ترتبط بأي شغلة ثانية غير هذا المشروع. هاش قلت فكر بالموضوع. هنا أنا خطر ببالي حسبه الأستاذ طارق الحمداني دائما بالبداية يتحمس لكل موضوع جديد وتأخذ الهمة حتى ينفذه، لكن بالنهاية ينسى هذا المشروع ويشطبه من ذاكرته نهائيا ويركنه على الرف. مثال على ذلك فرقة الإنشاد العراقية قام بتشكيلها هو وقام بإظهارها، وكانت فاتحة خير وأثبتت حضور ملموس وواضح. وبوقتها من بلغني بيها قلت له وبرنامج مواهب اللي تعدى أنت وتخرجه؟ قال لي بكل سهولة أتركه.
بعد ما حقق نجاح عظيم بالتلفزيون، وأني واحد منهم. غنيت في هذا البرنامج مواهب في البدايات، قصيدة الخطايا لعبد الوهاب من شعر كامل الشناوي، وبعدها غنيت أول أغنية إلي هي قصيدة صوتك الساحر كالحلم أتاني. صوتك الساحر كالحلم أتاني وبأثياء التهاويم رماني. والأغنيتين أعيدت أكثر من مرة، حكيت لكم عنها في حلقات الأولى. هذا البرنامج رغم نجاحه تركه حتى يشكل فرقة الإنشاد العراقية، واستند علي في ذكر أسماء المتقدمين للاختبار. أنا كنت أطلع برا خارج الإذاعة والتلفزيون وأصيح كل 5 أسماء حتى يدخلون المبنى الواحد بعد الآخر ونختبرهم وهكذا. وهنا ربما واحد يسأل، أنا شنو شغلي بالإذاعة قبل تشكيل فرقة الإنشاد؟ أنا كنت في الكورس في المجموعة الخاصة بالإذاعة تابعة لقسم برامج الإذاعة، وحولني أستاذ طارق الحمداني إلى قسم التلفزيون، وهذا التحويل كان عام 1970، وفرقة الإنشاد تأسست عام 1971. المهم نكمل القصة. الأستاذ طارق الحمداني بقى ويانا فرقة الإنشاد 9 أشهر وكم يوم، وبعد اعتراض السيد المدير العام للإذاعة والتلفزيون الأستاذ محمد سعيد الصحاف أخرج من مديرية الإنشاد وخلى مكان الأستاذ المخرج مهدي الصفار حتى يحل محله. وسبب خروج الأستاذ طارق الحمداني هو اعتراضه على أنه الفرقة ما يريدها تشارك في النوادي والأماكن العامة مثل نادي الصيد ونادي الأطباء والمهندسين والأفراح العامة الأخرى. يريد يقتصر عمل الفرقة على الإذاعة والتلفزيون فقط. فرقة الإنشاد تغني للتلفزيون فقط وما يسمح لها أنه تغني في هذه الأماكن اللي ذكرتها. والظاهر أن المسؤولين أرادوا عكس ذلك فأخرجوه من الفرقة. نعود لمشروعنا اللي بدأ التخطيط إلى بالجديد، وقلت في نفسي هذا المشروع هو مجرد حبر على ورق، ما راح أكذب خبر. وافقت في الحال على المشروع وبديت أتابعه بين فترة وأخرى وأدخل للإذاعة وأروح للغرفته. آخر شيء قال لي طارق الحمداني، قال الدول الخليجية تمتنع عن أي تعاون بين العراق وبينها باقي دول الخليج نتيجة دخول العراق إلى الكويت، وتم مقاطعتنا لهذا الغرض. أنا بعد هذا الكلام تركت الإذاعة والتلفزيون بدون رجعة. أنا راح أكتفي لهنا حتى ما تصير الحلقة طويلة. بالحلقة الجاية أحداث مثيرة بين فؤاد فتحي وفاروق سلوم. ابقوا ويانا دائما. إلى اللقاء. إلى اللقاء مع حلقة جديدة من مذكرات فؤاد فتحي. تقديم ومونتاج وليد حبوش.